بسم الله، السلام عليكم. معانا عرض جديد من عروض شركة بيت العقار للاستثمار العقاري وإدارة المشروعات بمصيف جمصة السياحي، إدارة مهندس محمد فرج. زي ما عودناكم دايما إن احنا بنقدم لكم كل جديد في عالم العقار. معانا النهاردة عرض جميل جدا، شقة دور تاني على شارع رئيسي في منطقة العاشر، المنطقة المرغوبة لدى الجميع. شقة على الشارع الرئيسي، تاني صف من البحر، رؤية مباشرة للبحر من البلكونة. دي الصالة زي ما حضراتكم شايفين، صالة مربعة وكبيرة. ودي الغرفة الأولانية، تشطيب الترا سوبر لوكس، تشطيب بسم الله الله أكبر. ودي الغرفة التانية اهي. هنا مطبخ كبير جدا، شقة جديدة، دور مميز، تشطيب عالي، حاجة تحفة بسم الله الله أكبر. الشقة مقابل قرية البستان، قرية سياحية مباشرة على الشارع الرئيسي. دي البلكونة اهي. بسم الله ما شاء الله، شقة مميزة جدا. تزورونا في عرض جديد وفيديو جديد من عروض شركتنا. للحجز والاستعلام برجاء الاتصال على رقم 010-68-264-365. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.